بسم الله الرحمن الرحيم، ومع الجزء الرابع من درس العلم وعملياته. وهذا الجزء عزيزي الطالب نتناول فيه بالشرح التجارب. عندما نريد أن نجري تجربة، ما هي الطرائق التي تستخدم في عملية الاستقصاء لإجراء أي تجربة؟ وهنا التجربة سنضيف إليها مصطلح وهو التجربة المضبوطة. ماذا نعني بالتجربة المضبوطة؟ التجربة المضبوطة هي التجربة التي تخضع لضوابط أثناء إجراء هذه التجربة، ونستطيع أن نذكر هذه الضوابط في صورة متغيرات وثوابت. وهناك متغيرات تسمى المتغيرات المستقلة والمتغيرات التابعة، وهناك الثوابت. إذن نستطيع أن نلخص التجربة المضبوطة في عدة نقاط. النقطة الأولى هي وضع الملاحظات. إذن عند إجراء أي تجربة مضبوطة نبدأ أولا بوضع الملاحظات، ثم يأتي في المرتبة الثانية هي استخدام النماذج. كما لاحظنا في التجربة السابقة للطلاب أنهم أحضروا صندوق يضاهي الصندوق الأصلي، وهذا يعتبر نوع من أنواع النماذج. النقطة الثالثة في طرائق الاستقصاء هي معرفة تأثير العوامل المختلفة في التجربة. وتسمى هذه التجربة كما ذكرنا عزيزي الطالب بالتجربة المضبوطة. فما هو تعريف التجربة المضبوطة؟ التجربة المضبوطة هي التجربة التي تتضمن تغيير عامل واحد وملاحظة تأثيره في عامل آخر، مع ثبات العوامل الأخرى. ما معنى هذه العوامل عزيزي الطالب؟ بداية العامل الأول والذي نسميه بالعامل المؤثر في التجربة هو العامل المستقل. أما العامل الذي يتأثر أو الذي نريد أن نرى تغيره بناء عن هذا العامل فيسمى بالعامل التابع. أما العوامل التي لا تتغير فتسمى الثوابت. والآن عزيزي الطالب نشاهد معا هذا المقطع الذي يوضح لنا ما الفرق بين أنواع المتغيرات المختلفة. والآن عزيزي الطالب نشاهد معا هذا المقطع الذي يوضح لنا الفرق بين أنواع المتغيرات المختلفة. فهنا عندما نفكر في أي مشكلة ما فإننا نستطيع أن نجد إجابات لهذه المشكلة بعمل التجربة. والتجربة العلمية أو الطريقة العلمية لعمل التجارب والاستقصاء تمر بخطوات عزيزي الطالب. أهم هذه الخطوات وجود المتغيرات كما ذكرنا، هناك ما يسمى المتغير المستقل وهناك المتغير التابع، وهناك أيضا ما تسمى الثوابت التي لا تتغير أثناء التجربة. إذن نستطيع أن نلخص المتغيرات أو المؤثرات المختلفة في التجربة في أن أي مشكلة نستطيع أن نجد لها حلا بعمل تجربة تتضمن متغيرات وثوابت. وهنا نستطيع عزيزي الطالب أن نقسم المتغيرات كما ذكرنا إلى متغير مستقل
ومتغير تابع، وهناك الثوابت. فلنبدأ أولا بتعريف المتغيرات. ما المقصود بكلمة متغيرات؟ المتغيرات هي العوامل التي تتغير أثناء التجربة، ولكن هذه المتغيرات تقسم إلى متغير مستقل، هو المتغير الذي يتغير أثناء التجربة ويؤثر في عامل آخر المراد قياسه في التجربة. أما المتغير التابع فهو المتغير الذي يتأثر بالمتغير المستقل ويراد قياسه في التجربة. وهناك عزيزي الطالب أيضا ما تسمى الثوابت، والثوابت هي المتغيرات التي تثبت أثناء التجربة، أي لا تتغير. وهنا عزيزي الطالب نستطيع مرة أخرى أن نقسم المتغيرات إلى 3 أنواع: المتغير المستقل، والمتغير التابع، وما تسمى الثوابت. ثم ننتقل أخيرا عزيزي الطالب إلى ملخص لأهم التعاريف والمفردات الهامة في هذا الدرس. بداية لدينا تعريف العلوم: طريقة لتعلم المزيد حول العالم الطبيعي. النظرية العلمية: محاولة لتفسير سلوك أو نمط معين تم ملاحظته مرارا في العالم. القانون العلمي: هو القاعدة التي تصف نمط أو سلوك معين في الطبيعة دون تفسير. علم الأحياء، وهي أقسام العلوم المختلفة: العلم الذي يدرس المخلوقات الحية. علم الأرض والفضاء، هو الذي يهتم بدراسة أنظمة الأرض والفضاء. والعلوم الطبيعية تدرس المادة والطاقة، وهنا نعرف المادة بأنها كل ما يشغل حيزا وله كتلة، والطاقة القدرة على إحداث تغيير في المادة. الفرضية هي جواب أو تفسير منطقي محتمل يعتمد على معرفتك وملاحظاتك السابقة. أما الاستدلال فهو التوصل إلى استنتاجات بناء على المشاهدات السابقة. التجربة المضبوطة هي التجربة تتضمن تغيير عامل وملاحظة تأثيره في عامل آخر مع ثبات عوامل أخرى. أنواع المتغيرات كما ذكرناها عزيزي الطالب: المتغيرات المستقلة والمتغيرات التابعة والثوابت. إلى هنا ينتهي هذا الدرس، مع تمنياتي لكم بالتوفيق والنجاح، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.